مختار السندي بيخطف سيف علشان يخوفه بكلمتين في وجود ميادة، وسيف هيقول لهم أنا لو خرجت من هنا هسجنك يا ميادة وهفضحك. وميادة بعدها بتقول لمختار السندي خلص على سيف ونرتاح منه. ومختار بيقول لها ما اقدرش اعمل كده، زي ما قلتلك البلد فيها قانون، احنا لينا حدود برضه. قال يعني جت على سيف ووقفت مع مختار السندي بعد كل اللي عمله. المهم ميادة بتقول له خلاص انا هاخد سيف يقعد جنب اخته روح علشان لو عوزنا نخلص منهم يبقى مرة واحدة. وبتاخد ميادة سيف وبتربطه جنب اخت روح في البانيو اللي جنبها، وبيكون بقى منصور وألمظ هيتجننوا على غياب سيف وعمالين بيدوروا عليه مش لاقيينه. وبيقولوا الماهر وماهر ولا حياة لمن تنادي، وبيتهموا ميادة هي اللي تكون ورا اختفائه. وميادة بتقول لهم انا من ساعة ما طلقت سيف وانا معرفش عنه حاجة. وبعدها منصور بيكون عاجز ومش عارف يتصرف ازاي، فما بيكونش قدامه غير ان هو يروح لعلي كلاي. وبيروح له ويقول له الحق يا علي اخوك سيف مختفي، ممكن ميادة تكون عملت فيه حاجة. وعلي كلاي بيقول له هي ميادة ليه قلبت على سيف؟ ومنصور بيقول له عشان ميادة خلفت ولد وسيف اكتشف ان هو مش ابنها ولا ابنه، وكمان طلعت على علاقة بمختار السندي. وعلي كلاي بيقول له مستحيل ميادة تخلف، وبيقول له خلاص امشي انت دلوقتي وما تجيليش تاني بعد كده علشان انا وانت خلاص كده كل حاجة ما بيننا انتهت من زمان، لان كل اللي انا فيه ده بسببك انت والمظ مراتك. وبعدها علي بياخد صفوان وبيروحوا يهجموا على مختار السندي في الفيلا، وبيقولوا له طلع سيف من عندك يا مختار. ومختار بيقول لهم الفيلا اهي عندكم، دوروا فيها براحتكم وانا مش هأذيك يا علي وهسيبك تخرج من هنا سليم، وده علشان الماتش اللي هتلعبه قدامي وهتخسر فيه، انت ناس ان انا مراهنك عليه. وعلي بياخد صفوان وبيمشوا وبيقعدوا يفكروا مع بعض مين الولد اللي مع ميادة ده وجابته منين وفين سيف اصلا. وهيبتدي علي كلاي يتجاهل كل ده علشان يركز في ماتش الملاكمة والبطولة، وحياة بتكون واقفة جنبه باستمرار وأبوها كمان بيدعمه. وعلي بيكون بيتدرب كويس والكابتن سعيد واخد باله منه، وحياة بتقرب أكتر من الكابتن سعيد وبتعرف حكاية بنته هايدي فبيصعب عليها وبتقول له اعتبرني زي بنتك هايدي يا حاج. وعلي كلاي بيقول أنا مش عارف أشكرك إزاي على كل اللي بتعمليه معايا ده أنت والحاج أبوكي. وحياة بتقول له أنت من يوم ما ظهرت في حياتي وأنا حاسة إن في حاجة في حياتي متغيرة وعندي أهداف وعندي أمل في الحياة كده، مع إني كنت قبل كده بساعد ناس كتير قوي بس أنت غير. وبتبص لعلي كلاي وبتكون في نظرة في عيون علي كلاي بتقول إن هو مش هيحب حد تاني ولا يتجوز حد تاني بعد روح. وحياة بتلاحظ ده في عين علي كلاي وبتقول له حاول تشن في مكان في قلبك جنب روح وابنك اللي راحوا. وهمت بقى بتكون شايفة ولاء عمالة بتخطط على جلال علشان تنصب وتاخد كل الفلوس اللي حيلته، وهمت بتكون قاعدة تتفرج في صمت ومستنية اللحظة اللي يحصل فيها كده علشان جلال يرجع شحات في الآخر. وبالنسبة لعزازي مختار السند هيكلمه ويقول له تعالى لي بسرعة عايزك في موضوع مهم. ولما عزازي بيروح لمختار بيكلمه في موضوع خليل الملك وغندور، وعزازي بيقول له مختار يعني انت خططت مع خليل الملك وغندور علشان تدمروا علي ابني وجاي تتوسط لهم دلوقتي؟ انسى يا مختار، انا بعد علي ابني مش هبقى على حد خالص. ومختار بيقول له مش لما يطلع ابنك الاول؟ وبعدين انت ما تعرفش اللي بيلعب مع مختار السنة دي بيجرى له ايه يا عزازي؟ وعزازي بيسيبه ويمشي. ودي بتكون احداث وتحليل الحلقة اللي جاية من مسلسل علي كلاي.